أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا اقتحم العقبة. فلا اقتحم العقبة. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. فك رقبة. فك رقبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. يتيما ذا مقربة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا. ثم كان من الذين آمنوا. ثم كان من الذين آمنوا.
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة
أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة